في فيديو النهاردة هنتكلم عن نورة الطقاقة، مغنية راحت تحيي فرح من الأفراح. بس من أول لحظة دخلت فيها الفرح حست إن في حاجة مش طبيعية. الجو مرعب والمعازيم شكلهم غريب وتصرفاتهم أغرب، ومع مرور الوقت هيحصل لها حاجات مرعبة وهتبان حقيقتهم، وهتفهم المغنية دي إنها بتغني في فرح للجن. بنبدأ المسلسل في دولة الكويت مع صحفي اسمه مشعل، وبيكون بيكلم صديقه عن خبر اعتزال مغنية ومطربة كويتية مشهورة جدا اسمها نورة. وبنعرف إن الصحفي ده عايز يوصل لنورة بأي شكل، وده عشان يعمل معاها لقاء صحفي ويعرف إيه هو سبب اعتزالها المفاجئ وهي في قمة شهرتها ونجاحها. وبنرجع بالزمن وبنشوف نورة وهي بتغني في فرح هي والفرقة بتاعتها، وبيكون الكل مبسوط في الفرح ده، وبتكون العروسة في قمة الفرحة بوجود نورة. وبعد ما بيخلص الفرح بتروح أم العروسة لنورة وبتديها فلوس ليها وللفرقة حق الغنى، وبتديها فلوس زيادة عشان الفرح كان جميل جدا وكلهم اتبسطوا. وبتروح نورة لفرقتها وبتبدأ توزع عليهم الفلوس. ولما بيجي الدور على شمس صديقة نورة واللي شغالة معاها في الفرقة، بتديها نورة حقها من الفلوس. فبتتصدم شمس من المبلغ اللي خدته وبتقول لها إنه مبلغ قليل جدا على اللي هما بيعملوه، وبتقول لها إنهم لازم بعد كده يروحوا أفراح لعائلات غنية، وإن العائلات العادية دي لازم يبعدوا عنها عشان مش بيدفعوا فلوس كتير. وبتكمل نورة في توزيع الفلوس على الفرقة، وفي الآخر بتاخد نصيبها وبتروح. ولما بتدخل نورة البيت بتلاقي ابنها وبنتها بيقلدوها وبيرقصوا وبيغنوا، فبتزعق لهم جامد نورة وبتقول لهم إن اللي بيعملوه ده غلط وحرام، وإن دي وظيفتها فعلا. بس هي ما لقتش حاجة تانية تشتغلها، فاضطرت إنها تشتغل مغنية عشان تأكلهم. وبتنصحهم وبتقول لهم يركزوا في دراستهم عشان يبقوا دكاترة أو مهندسين. ودي بتكون لقطة من الماضي. بعدها بنقدم بالزمن تاني للصحفي مشعل، وبيرن عليه صديقه تاني وبيقوله إنه قدر يوصل للمغنية نورة، وإنه طلب منها مقابلة صحفية ووافقت. فبيروح لها على طول الصحفي مشعل، ولما بيخبط على الباب بيفتح له ابن نورة وبيقول له الصحفي إنه جاي يعمل لقاء مع والدته. ولما بيدخل الصحفي وبيشوف البيت بيلاقي على الحيطة آيات قرآنية وبخور، فبيحس بحاجة غريبة في البيت. وبعد ما بيقعد شوية بيلاقي نورة جت قدامه، ولما بيجي يسلم عليها بإيده مش بتسلم عليه، وده عشان السلام بالإيد بين الراجل والست حرام. وبيقعدوا هما الاتنين وبتسأله نورة هو جاي ليه، فبيقول لها الصحفي إنها اعتزلت مرة واحدة وهي في عز شهرتها، وأكيد في سبب وقصة مش معروفة ورا الموضوع ده. فبتقول له نورة إن فعلا في قصة مرعبة ورا الموضوع ده، وإنها مش لازم تحكيها له لأنه هيتأذي. لكن بيصمم الصحفي إنها تحكي القصة دي، فبتحذره تاني إنه لو سمع القصة هيتأذي، لكن هو مش بيهتم وبيطلب منها تحكي القصة. فبتوافق نورة وبيبدأ يسجل ويكتب اللي هي هتقوله عشان ينزل الخبر في الجريدة اللي هو شغال فيها. وبتبدأ نورة تحكي القصة، وبنرجع تاني بالزمن للوقت اللي كانت نورة فيه في عز شهرتها. ساعتها بيجي لنورة تليفون من واحدة اسمها أم مورجانا، بتطلب من نورة إنها تيجي تغني في فرح بنتها النهاردة. فبترد عليها نورة وبتقول لها إن النهاردة أجازتها هي والفرقة بتاعتها، وإنهم تعبانين جدا من الشغل طول الأسبوع، وإنهم للأسف مش هيقدروا يجوا الفرح ده. فبتقول لها أم مورجانا إنها لازم تيجي عشان بنتها طلبتها هي بالاسم وحلمها إنك تغني في فرحها. وبتقول لها تكلم الفرقة ويجوا الفرح وهتديهم الفلوس اللي هم يطلبوها، حتى لو 10 أضعاف المبلغ اللي بياخدوه. ولما بتسمع نورة الكلام ده بتفكر شوية بعدين بتوافق، وبتكلم الفرقة بسرعة وبيوافقوا هما كمان، وبيركبوا وبيروحوا الفرح. ولما بيوصلوا لمكان الفرح وبينزلوا من العربية بيلاقوا قدامهم بيت كبير جدا، وده اللي الفرح هيكون فيه. فبيفرحوا جدا لأن كده أصحاب الفرح هيبقوا ناس أغنياء، وده معناه إن الفلوس اللي هياخدوها من الفرح ده هتبقى كتير. وبتيجي واحدة من الخدم اللي في البيت وبتشاور لهم عشان يدخلوا البيت،
وبيكون شكلها مرعب جدا، لكن مش بيركزوا قوي معاها. ولما بيدخلوا البيت بيلاقوه فاضي ومفهوش حد خالص، وبيقابلوا واحدة تانية من الخدم شكلها مرعب برضه، ودي اللي بتوصلهم لغرفتهم اللي هيجهزوا فيها. ولما بيدخلوا الغرفة بتبص نورا وراها، بتلاقي الخدامة اختفت من وراهم. بعدين بتتصدم واحدة من الفرقة جدا لما بتلاقي عظم على الأرض في الأوضة، وبتقول للفرقة كلها، وبتقول لهم كمان إن العظم ده هو غذاء الجن، فايه اللي جابه هنا؟ فبتخاف الفرقة كلها وبيبدأوا يقلقوا، فبتهديهم نورا وبتقول لهم يغطوا العظم ده دلوقتي بأي حاجة. بعدين بتدخل عليهم أم مورجانا اللي كلمت نورا في التليفون، وبتعرفهم بنفسها وببناتها، وبيكون شكلهم مرعب جدا. ولما بتسلم أم مورجانا على نورا ايديها بتكون خشنة وسخنة جدا، وكمان أول ما بيدخلوا الغرفة بتشتغل الدفايات أقوى، ودرجة الحرارة في الغرفة بترتفع جدا. وبتتكلم أم مورجانا وبتكون ملامحها حادة ومخيفة جدا، وبتقول لهم يجهزوا عشان الفرح هيبدأ، وبتخرج وبتسيبهم. وأول ما بتخرج بتتكلم شمس صديقة نورا، وبتقول إنها مش مرتاحة للعيلة دي ولا للمكان، وحاسة إن في حاجة غلط. وبتقول واحدة من الفرقة إن العيلة دي شكلهم غريب والمكياج بتاعهم مبالغ فيه ومرعب. وبتقول إنهم أول ما دخلوا الغرفة درجة الحرارة ارتفعت بشكل مش طبيعي، وبتفضل نورا تهديهم وتقول لهم إن مفيش أي حاجة، وإن كل دي تهيؤات وما يشغلوش دماغهم بحاجة. وبيخرجوا من الغرفة عشان يبدأوا الفرح. وأول ما بيخرجوا من الغرفة بيلاقوا المعازيم كلهم واقفين ساكتين وبيبصوا لهم بطريقة مرعبة. فبتتحرك نورا وسط المعازيم والفرقة وراها، وبتكون نورا في قمة الخوف لكن مش عايزة تبين حاجة عشان تطمن الفرقة وما يخافوش. وبيكون شكل العروسة والعريس غريب ومرعب جدا. وأول ما بتوصل الفرقة للمكان اللي هيغنوا فيه بتديهم نورا الإشارة عشان يبدأوا على طول. وأول ما بيبدأوا الغنى بيلاقوا المعازيم بدأوا يرقصوا بشكل غريب، وبيطلعوا أصوات وضحكات غريبة. وبتكون نورا في قمة الرعب من شكلهم، وبتشوف نورا طفل صغير واقف في وسطهم لكن ما بتشغلش دماغها بيه. وبيكون الفرح مرعب والمعازيم مرعبين والبيت شكله مرعب. وبتفضل نورا تغني هي والفرقة وسط الرعب ده لحد ما بيجي وقت الاستراحة، وبترجع الفرقة تاني للغرفة عشان يستريحوا. وبتقول واحدة من الفرقة إن المعازيم بيرقصوا بطريقة غير أي فرح تاني، وبتقول إن البيت شكله غريب جدا ومرعب. ولما بتدخل نورا الغرفة بتكون تعبانة جدا، فبتقول لهم إنها هتطلع تستريح شوية في الدور التاني لحد ما يجهزوا. ولما بتخرج نورا من الغرفة وبتيجي تطلع للدور التاني بتلاقي إن السلم شكله قديم ومرعب، لكن بتقول عادي وبتطلع. وأول ما بتوصل للدور التاني بتلاقي في وشها باب مقفول، فبتفتحه وبتدخل. بتلاقي قدامها ممر طويل جدا ومفهوش نور. وأول ما بتدخل بتسمع صوت حاجة بتتكسر وراها، فبترجع تبص وراها بتلاقي حشرات وفران قد كده، لكن ساعتها بتكون تعبانة وعايزة تستريح بأي شكل، فما بتشغلش دماغها بيهم. وبتكمل مشي، وبتحاول تفتح أول باب بتلاقيه قدامها لكن بتلاقيه مقفول ومش عايز يتفتح، فبتجرب اللي بعده وبرضه مش بيتفتح. وبتكمل مشي وبيكون الممر مضلم وشكله مرعب جدا. وبتجرب تفتح باب تالت وباب رابع وبرضه مفيش أي حاجة عايزة تتفتح. ولما بتمشي شوية بتلاقي الحيطة عليها أرقام ورموز غريبة جدا. بعدين بتلاقي وشوش من حجر محفورة على الحيطة، وجنبهم أسماء وكلام غريب، لكن ما بتشغلش نورا دماغها وبتكمل مشي لحد ما بتوصل لغرفة معينة وبتدخلها. ولما بتدخل بتحاول تفتح النور لكن ما بيكونش فيه كهرباء أصلا. ولما بتشوف الغرفة دي بتستغرب ازاي قصر كبير وشكله حلو من بره لكن من جوه عامل كده. وبتكون نورا في قمة الرعب.
لحد ما بتوصل لمراية في الغرفة، ولما بتبص فيها بتحس إن في حاجة عدت من وراها، فبتتخض جامد وبتبص وراها بتلاقي دولاب قديم مفتوح وفيه عيون شكلها مرعب جواه. ولما بتقرب منه نورة وبتيجي تفتحه مش بتلاقي أي حاجة، فبتفتكر إن كل دي تهيؤات وما بتشغلش دماغها، وبتروح تنام على السرير. وأول ما بتدخل في النوم بتحلم إنها في نفس الممر اللي كانت فيه من شوية، وبيكون في آخر الممر ده كيان طويل ومرعب جدا. فبتقول له نورة إنها جاية هنا عشان تدور على مكان تستريح فيه شوية وبس. فبتلاقي الكيان بيتحول وبيبدأ يصغر وبيبقى في طول الإنسان الطبيعي، وبيبدأ يقرب منها بشكل سريع جدا لحد ما بيختفي مرة واحدة. ومرة واحدة بيظهر تاني قدامها وبتكون بنت شكلها مرعب جدا. فبتتخض نورة من شكلها وبتحاول ترجع لورا لكن بتقع على الأرض. وبيفضل يقرب منها الكيان ده بسرعة، وبتسمع نورة صوته وبيكون مرعب جدا، وبتسمع كمان أصوات حاجات بتتكسر لحد ما بيقرب منها الكيان ده جدا وبيبقى في وشها. ساعتها بتتخض نورة وبتصحى من النوم وبتقوم تخرج من الغرفة دي بسرعة. وأول ما بتخرج بتلاقي نفس الكيان اللي شافته في الحلم ده موجود في آخر الممر. وبتبص الناحية التانية بتلاقي الواد الصغير اللي كان واقف في وسط المعازيم في الفرح، وبيبص لها بصة مرعبة جدا وبيجري يطلع الدور التالت. فبتخاف نور عليه لا يحصل له حاجة فوق، فبتندهله وبتجري وراه عشان تلحقه. ولما بتطلع وراه الدور التالت بتلاقيه واقف برضه بعيد عنها وبيبص لها نفس البصة المرعبة، وبيجري يدخل غرفة من الغرف. فبتجري عليه نورة وبتحاول تدخل وراه لكن بتلاقي باب الغرفة مقفول. فبتحاول تفتحه عشان تنقذ الواد لكن مش بيرضى يتفتح. فبتفضل تنده عليه عشان يفتح لها وبتكون خايفة عليه جدا. في الوقت ده بتسمع نورة صوت الكيان اللي سمعته في الدور التاني بيتكلم وراها. فبتبص نورة وراها وبتدور عليه لكن مش بتلاقي حاجة. وبيتفتح باب الغرفة اللي وراها وبنشوف نورة بتتشد من رجلها مرة واحدة جوه الغرفة وبيتقفل عليها الباب. فيا ترى ايه اللي هيحصل لنورة جوه الغرفة دي وايه اللي هيحصل بعد كده في الفرح ده؟ هنعرف كل حاجة لكن في الفيديو اللي جاي. وبس كده، لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشوف الفيديو اللي جاي وتكملة القصة وتشوف الأفلام اللي جاية.